الحوري production. طفي النار بكل برودي عم افوت، هيدا انذار لكل من فكر يعصي الشروط. هلا بملك ولا الكون قطعت كروت، هلا بملك ولا الكون قطعت كروت. محطوط كيف بدي فوت تمر متكرم تك عالمزبوط. هاللعبة فيها شروط وانت السكوت عليك مفروض. wow صار كل بدي اقول انه عنده احلى flow، صار كل بدي فوت على ال beat slow. رح صفر لك كلمات معوني سوا البومات بعمرها ما بتنجاب. صار بده يعيشها فيلم اكشن لما شاف طلع له نياب. بس ما تخاف نعتبرك صاصة في ال mood الذئاب، نعتبرك صاصة في ال mood الذئاب. بس شعرك بدل الاشهاد يا ملعون عم تستعمل كولجيت او على الفزع ببعضه فات. سمعت لغنية شوارع عن جد كتير sad، ذكرتني بروميو وجولييت. رح شخ من الضحك je vais passer à la toilette. مين اللي كتب؟ مين اللي سجل؟ مين اللي هندس؟ ومين اللي اشتغل؟ نحنا طفي النار بكل برودي عم افوت، هيدا انذار لكل من فكر يعصي الشروط. هلا بملك ولا الكون قطعت كروت، هلا بملك ولا الكون قطعت كروت. طفي لي النار بدي احرق من اول بار. شكله على beat ي فشل بتركي ما قدر نزل لانه عرف كلامي بار. سوبر ستار ملك الطرب بعده عم يتعلم كيف يطلع عن العرب. فشلك صدقني غطى على فشل خطابات على المنابر من اشخاص سموا عرب. مكوانا فستان and be careful to break. عادي كلمة يتلاشى يضرب خلايا دماغك. محتوي دايما صادق محتواك تسمى fake. هنا يستني تبحكي تعرف فرح دماءك. عدا وجمد على لحنه الهادف، رجعت بكل جملة تكرار على مصادف. ذكر بتركته بالحقيقة صفى كسف فكيف اسمع عم تجيبه بحياتك عم تجازف. I'm a killer but you know you're killed by me and you prove what I do. Meaning by meaning I make a blow. You're student in my school but you have a flow. فوت على ضب كيف ذكي اللي ما بعرف full stop. بس كتير بمجالي هيدا هو فني انا سما hip hop. I'm a Glock وانت ناطر شيل ال block. Tell me what do you want. اذا شي رح تلبسها لو قال امينيم. You want كبك ورجع الزبالة لمكانها الاساسي. فرجعتنا ايجابية منا حققنا رقم قياسي. طفي النار بكل برودي عم افوت، هيدا انذار لكل من فكر يعصي الشروط. هلا بملك ولا الكون قطعت كروت، هلا بملك ولا الكون قطعت كروت. ما تفتلي فيا بمواجهة عريضة beef كنا فيا بكترد على خصوم عادي الحق خصمي كما تلحق الطريدة فيا. انا اكبر راس بشخصيته مفصوم من اول وجديد بلشنا حطوا اسمينا تتعرفوا انه شلنا the best. صاروا تحت الصرامة حتى بوجود القادة كانت الأولوية إلنا. انا هون بدل ضلني عم غني هيك حرق بقلوبكن. بعرف انه اسمي غني عن التعريف بس زعلان لانه ما حدا عم يشوفكن. والله حرام يشوفوا كل هذا فشل لانه اكبر واحد فيكم على اللحن شتل. فنصيحة ما تحاول تكبر باسمك لانه توباك وانقتل. طفي النار بكل برودي عم افوت، هيدا انذار لكل من فكر يعصي الشروط. هلا بملك ولا الكون قطعت كروت، هلا بملك.